السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن وصلنا إلى السؤال الخامس من QCM Algebra S2 2020. انتهينا من الأول والثاني والثالث والرابع، ونحن الآن في السؤال الخامس. دونك بالنسبة لهذا السؤال، دونك on va commencer dans R. Dans R3, lesquels des vecteurs suivants forment une base. أول حاجة خصكم تعرفوا باللي une base ديال واحد ليسباس فيكتوريال او لو نومبر ديال ديك لا فامي ديال هذيك لا فامي، حيت باز راه شنو فامي، لو نومبر ديال ديك لا باز، النومبر ديال لي فيكتور ديال ديك لا باز خص يكون هو الديمونسيون ديال داك ليسباس اللي هي فيه. دونك ار 3 الا كان باز ديال ار 3، الديمونسيون ديال ار 3 شنو هو 3. دونك هاد الباز هادي على الاقل خصها تكون فيها 3. الا فيها 2 ولا فيها 4 ولا 5 ولا 6 ما بقاتش باز ديريكتومون. يعني هذا سي اون استوس اللي غادي تعاوننا pour éliminer les questions يعني fausses. Voilà. نمشيو دابا مثلا par exemple veuillez choisir une réponse. واش هاد لا فامي يعني لا كيسيون ا ولا بي ولا سي. غنمشيو لا كيسيون بي. شحال فيها من فامي؟ ها الاولى فيرغول، ها الثانيه فيرغول، ها الثالثه فيرغول، ها الرابعه. شحال فيها؟ 4. الكاردينال ديال هاد لا فامي هو 4. شنو هو الديمونسيون ديال ار 3؟ 3. دونك هذا إليمين ديريكتومون. خصها على الاقل يكون 3. عاد عندنا لو شوا، عاد غنشوفوا من بعد. اتونسيون عندكم تشوفوا تلقاو 3 صافي تقولوا راه دونك راه باز. نو 3. فوالا. دونك هنا فوالا. دونك هذا فو. دوزيام كيستيون سي لي فوس. دونك هذا فو، سي فو، سي بون. بقى لنا دابا هذا لا باز. هاد لا فامي، هاد لا فامي هاد لا فامي بالنسبه لا كيستيون هاد لا فامي contient 3 فيكتور. ها 3 يعني الكاردينال ديالها هو 3، والديمونسيون ديال هاد ار 3 هو 3. ولكن ما كنقدرش نقول يعني الا كانت ايغالا 3 ما كنقولوش باللي راه سيت اون باز. ولكن الا كانت اون باز كنقولوا باللي راه الديمونسيون ايغالا الكاردينال ديال ديك لا باز. دونك ردوا البال ديالكم في لامبليكاسيون. في لامبليكاسيون باز امبليك الديمونسيون ايغال ار 3، ولكن ديمونسيون ايغال الديمونسيون ديال ار 3 ايغال النومبر ديال هاد لا فامي، النومبر ديال لي فيكتور ديال هاد لا فامي اللي هو 1 2 3. ولكن الا كان النومبر ايغال 3 نامبليك با باللي راه سيت اون باز. صافي مزيان. دونك هنا كاين 3 فيكتور. هنا 3 فيكتور اون نو بو با كونكلور. شنو خاصنا نديرو؟ كاين بزاف ديال لي زاستوس. خاصنا نديمونطريو باللي هاد لا فامي هي لي ليبر فقط. غير لا فامي تكون ليبر. لا فامي تكون ليبر، هذه خص تكون ليبر ولا هذه تكون ليبر. فوالا يقدر يكونوا بجوج، ولكن بوسكو عطاكم هذا لو شوا يعني ماشي سي ان سيركل ياك ماشي كاري. دونك واحد فيهم لو شوا يكون صحيح، يعني هذا يا هذا. حيت هذا كي سي ام كيحتمل غير جواب واحد. اون ريبونس راه كاتبينها فوالا. اون ريبونس كيفاش كنعرفها؟ انا ما قريتش هذا، ولكن كنعرفها غير من هذا. اذا كان 3 اذا كان كاري راه سي بون، راه مولتيبل شوا. الا كان سيركل راه شوا واحد. شنو كديروا؟ دونك سوا تاخذوا الفا فوا 1 2 موان 3 بلس بيتا 1 0 موان 1 بلس غاما 1 10 موان 11 وتحاولوا تجمعوا. دونك كتولي عندكم الفا بلس بيتا فوا 1 بيتا بلس غاما ايكال 0. Deuxième équation 2 alpha plus 0 bêta plus 10 gamma égale à 0. Troisième, moins 3 alpha plus bêta fois moins 1, donc moins bêta, plus alpha fois plus gamma fois moins 11, donc moins 11 égale à 0. حاولوا تحلوا السيستم وتشوفوا واش alpha égale à bêta égale à gamma égale à 0. إذا كانت alpha égale à bêta égale à gamma égale à 0, alors la famille il est libre. يعني كنقولوا بلي دونك لا فامي اللي ليبر. دو ميم فاسون هنا الا لقيتوها الفا ايكالا بيتا ايكالا غاما وحده فيهم، يعني الا لقيتو مثلا في هذا الفا ايكالا بيتا ايكالا غاما ايكالا 0، دونك هاد لا فامي اللي ليبر بويسكو الكاردينال ايكالا 3 ايكالا ديمونسيون ديال ار 3. دونك كنقولوا بلي سيت اون باز وبلا ما تمشيو تشوفوا هذه. يعني وحده فيهم غتكون غتلقاو فيها الفا ايكالا بيتا ايكالا غاما ايكالا 0. الا لقيتوها مثلا باغ اكزومبل لقيناها في هذا، دونك هذا بلا ما تشوفوا راه فوق.
الا لقيتو مثلا هذا الفا ني با ايغال الفا بيتا غاما ني با ايغال 000 المهم ني با ايغال 000 الوغ كنقول بلي هذا غادي يكون فيها ايغال 00 ديريكتومون. علاش؟ حيت كاين شوا واحد هو اللي صحيح، يعني كان هذا خطا يكون هذا صحيح، ولا كان هذا صحيح هذا غادي يكون خطا. دونك هذا بالنسبه للميثود 1 هذه سامبل تحتاجوا غير السيستيم يعني ريزولت ديال لو سيستيم ديكواسيون اللي فيه 3 انكونو. فوالا انا كاين اون اوتر ميثود اخرى اللي هي ديتيرمينون. دونك غناخذ هاد لي فيكتور نحطهم سو فورم ديال ماتريس. دونك غندير ديتيرمينون دو كوا ديال واحد لا ماتريس. هذيك لا ماتريس غناخذوا لي كولون ديالها نحطهم هنا. دونك كون لا فامي الاولى هي 1 2 موان 3 غنحطها هنا 1 موان 2 موان 3. دونك 1 plus, je vais effacer. Donc 1, 2, moins 3. Deuxième, 1, 0, moins 1. Retourne là. 1, 0, moins 1. 1, 10, moins 11. ممكن ديروا واحد لوطخ ميثود تحاولوا تشدوا هذا بلا ما تحسبوا الديتيرمينون. هذا الدوزيام ميثود. الدوزيام الاولى راه سامبل الفا بيتا غاما. الدوزيام ميثود هي الديتيرمينون كتحسبوا الا كان ديفيرون دو 0. الا كان ديفيرون دو زيرو جو سي با الا كان ديفيرون دو زيرو الوغ شنو كنقولوا بلي هاد لا ماتريكس الى انفيرسيبل. دونك لو رون ديالها كيساوي 3. دونك راه داك هاد لا فامي هذا يعني لو رون ديالها يعني لو رون ديال هاد لا فامي ايكال 3. دونك سيتادير بلي هادي ليبر سيتادير يعني هاد لا فامي الا كان ديفيرون دو زيرو دونك الي ليبر. دونك بويسك الي ليبر والديمونسيون ديالها ايكال 3 ايكال الكاردينال ديال هاد لا فامي باغ اكزومبل ولا هاد لا فامي خدامين في هاد لا فامي ايكال الكاردينال ديال لا فامي اللي هو 3. دونك غنقولوا بلي سي اون باز. دونك هذا سي اون باز. حنا غنحسبوا ديتيرمينون. كيفاش كنحسبوا؟ كنشدوا ال1 كنضربوه في دونك 1 ملتيبلي 1 فوا ديتيرمينون ديال 0 10. دونك 0 10 موان زاد. شي غديروا بزاف نتوما راه كنشرح الناس اللي ما فاهمينش باش يحاولوا يصيبوا يساليو بالزربه يفهموا بعد على الاقل يفهموا لاستيس من بعد هما يزربوا. دونك 0 فوا موان 11 سي 0 بلس ما تساويش. دونك موان سمحوا لي. دونك سي موان موان لا 0. دونك موان 2 كناخذ الدوزيام. الا خدينا الدوزيام اتونسيون الا خدينا الدوزيام شنو كنديروا؟ كنحاولوا الا خدينا الدوزيام كنحيدوا الدوزيام لين يعني كاع لا لين اللي كدوز من ديك 2 ولا الكولون اللي كيدوز من داك هذا كيبقى لنا 1 1 موان 1 موان 11 1 1. دونك كتبقى لنا اتونسيون كتبقى معايا مزيان كتبقى لنا 1 1 موان 1 موان 11 1 1. Donc 1, 1, moins 1, là, moins 11. Voilà, c'est bon. Donc plus quoi? Plus, moins, qui est normalement plus, moins, plus. Pour la première partie. Et donc, donc 1, moins 1, moins 11, on a plus, donc c'est 1. Donc plus 3, plus moins 3, donc c'est moins 3. Normalement, on a plus 3. Plus le nombre, on a moins 3, donc plus 3. Donc plus moins 3, donc moins 3, fois, de même façon, on doit être la ligne. On doit être la ligne, qui fait moins 3, on doit être la ligne, on va être colon. On a 1, 1, 0, 10. 1, 1, 0, 10. 1, 1, 0, 10. 1, 1, 1, 1, 0, 10. Donc on va calculer, on va calculer 0 fois moins 11, c'est 0 fois moins 1 fois 10, donc c'est 10, donc 10. 10 fois 1, donc voilà. 10 fois moins 11, donc moins 11, moins 1, donc c'est moins 11 plus 1, donc moins 10 fois moins 2, c'est moins 20. Moins 10 fois moins 2, donc plus 20. Donc 1 fois 3, 1 fois 10, il y a 10, 10 moins 0 fois 1, il y a 10, donc moins 3 fois 10 égale à moins 30. لاحظوا هذا الشيء نحسبوا شحال 10 plus 20 moins 30 égale à 0. Donc il n'est pas libre. Donc هذه حتى هي فو.
مي با ليبر. شنو قال لنا؟ دونك هذا سويو سيور بلي فري. باش غنتاكدوا هكذا غتشدوا هذا الشيء غديروا نفس الخدمه ديتيرمينون، تشدوا 1 1 1 3 0 موان 1. ما غاديش نديروا، ولكن نخليكم نتوما ديروا وتناقشوا في الكومونتير اللي لقى شي بروبليم في لاشين، باش تكومونتيو باش الا كان شي بروبليم نحاول نحلو. دونك غادي باش ترينو على الديتيرمينون، دونك 3 0 موان 1 هنا غادي تاخذوا موان 2 1 0 موان 2 1 0. حسبوا ديتيرمينون بهاد لا ميثود اللي خدمت معكم فيها، خصكم تلقاو في الاخر شي نومبر ديفيرون دو زيرو، دونك il est libre. دونك في الاخر il me reste seulement d'indiquer que la réponse vraie est la réponse 3. هي 3. دونك هذا فو. بقى لنا دونك اللي vrai c'est هذا vrai. دونك ça c'est vrai. هذا هو اللي vrai. موعدنا في السؤال السادس إن شاء الله. نلتقي في أمان الله.